أسد هابه الجميع ولم يهب من أحد، عاش شامخا مع إخوته متحدا، خاض المعارك في الغابات يرتحل، ومات رافع الرأس مثل البرق والرعد. سكارفيس يعتبر من أشهر الأسود في العالم، حيث تفاعل مع قصته الملايين حول العالم، لما تحمله من معلومات وحقائق تؤكد تفرده بشيم الأبطال وأصحاب القصص الأسطورية الملهمة، بداية من القوة والشجاعة وصولا إلى النبل والوفاء، ليقدم بذلك نموذجا ليس بالمألوف عن سلوكيات الأسود بشكل عام. وأثار خبر وفاته موجة من الحزن لدى العديد من البشر. يعد سكارفيس أحد أشهر أسود محمية ماساي مارا الطبيعية في كينيا بأفريقيا، فهو صاحب أطول فترة حكم لزمرة أسود في التاريخ، اسمه سكارا الأسطوري، وتم تلقيبه بهذا الاسم من قبل الجمعية العالمية لحماية الحيوانات. سكارفيس تعني الوجه ذو الندبة، نسبة للندبة الموجودة على وجهه مكان عينه اليمنى التي فقدها عام 2012، وذلك خلال معركة هو وإخوته مع 6 أسود جوالة من الشباب هاجموهم فجأة وحاولوا الاستيلاء على أجزاء من أراضي المحمية، ولكن تحقق النصر للأسد سكارفيس وإخوته وقاموا بالتصدي للأسود المهاجمة. وقام سكار وحده بقتل أسدين من الأسود ال6، ولم يكتفوا بذلك، بل قام سكار وإخوته بمطاردة ال4 ذكور المتبقية. وأثناء المطاردة وصلت المعركة إلى أحد مزارع المواشي الخاصة بأحد السكان المحليين على أطراف المحمية، فاعتقد صاحب المزرعة حينها بأن هذا هجوم من الأسود على المزرعة الخاصة به، فقام بضربهم هو ومن معه بالحراب والسهام الحديدية، فتفرقت الأسود وهربت، وبقي سكارفيس الصامد إلى أن أصابته أحد الرماح على عينه. ورغم ذلك لم يهاجم سكار البشر الذين فعلوا ذلك، لأنه لا يعتبرهم أعداء له. ومن المعروف عنه أيضا أنه كان أعرجا لإصابته في إحدى المعارك الأخرى، ولكن ذلك لم ينقص من هيبته شيئا، وبني عرينه برفقة إخوته، وازدادت ثقة الجميع في قدرته على تولي زمام الأمور. ومن هنا بدأت عمليات التوثيق والتسجيل المستمرة لقصة حياة هذا الأسد الذي ظل يدافع عن الأراضي التي يحكمها بكل ما أوتي من قوة، حيث خاض العديد من المعارك والحروب التي يصعب على البشر تخيلها حتى الآن. فوصفه مصور الحياة البرية بملك مارا المتوج. وعندما كان سكارفيس في عمر العامين، بدأ الأسد المسيطر في الزمرة بالصراع مع أبناء الذكور، ومن بينهم سكارفيس، ليتم طردهم من الزمرة. والمدهش في الأمر أنه برغم أن عمر سكار حينها عامين فقط وليس لديه الخبرة الكافية في مثل تلك المعارك، إلا أنه قد انتصر على والده الذي أكبره حجما وخبرة، وقام بطرده هو من الزمرة. ومن المعروف عن الأسود أنه عندما يأتي أسد جديد ويستولي على الزمرة، فإنه يقوم بقتل كل الأشبال الصغيرة بالزمرة، إلا أن سكار لم يفعل ذلك على الإطلاق، وبدأت تتكون بينهم علاقة أسرية نادرة وأكثر ارتباطا. وقد استطاع أن يجمع ما بين العديد من الصفات النادرة التي تفرد بها عن أي من بني جنسه، فهو الملك الوحيد بين الأسود الذي خرج عن الطور الحيواني وقام بأفعال شبيهة بسلوك البشر، وهو الأمر الذي جعله يتولى مقاليد الحكم في محمية ماساي مارا، فكان يهابه الجميع ويحتمون به من الأعداء، فكان بمثابة البطل الأسطوري القادر على إخراجهم من الأزمات والمعارك، ولذلك كان الجميع يكن له الاحترام والتقدير. وقد وصل لعمر قياسي وهو 14 عاما، ليكون بذلك من أكبر الأسود عمرا في قارة أفريقيا بأكملها، فالمعدل الطبيعي لأعمار الأسود يتراوح من 10 إلى 12 عاما، وكان الكثير يتوقع أنه سوف يموت وعمره صغير بسبب تعدد الإصابات في جسده، لكن ذلك لم يحدث. وقد حكم الغابة لمدة 12 عاما، وتعد ذلك أطول فترة حكم لذكر أسد بالغ في تاريخ الأسود، حيث تتراوح مدة حكم الأسود للغابة من 3 إلى 5 سنوات فقط. وقد أظهرت معاني الشجاعة التي تجلت في قدرة هذا الأسد على حكم محمية طبيعية بهذا الحجم تضم ما يقرب من 900 أسد
بمساحة تتخطى حاجز 400 كيلومتر مربع، خاض خلالها عشرات المعارك التي انتصر فيها جميعها على مدار السنوات الماضية، حتى أن قبائل كينيا كانت تتباهى به، فهو صاحب الحالة المسجلة الوحيدة لقتل ذكر بالغ من أفراس النهر وحده، بخلاف معاركه الكبيرة مع التماسيح والضباع. ولم يسبق لسكار أن هاجم إنسان على الرغم من دخولهم أرضه لزيارة المحمية في جولات سفاري والوقوف بالقرب منهم لأخذ بعض اللقطات له ولإخوته. وكان سكار وفي لأسرته، حيث جعل إخوته سيكيو وموراني وهانتر قبل أن يتوفى منذ 3 سنوات لهم نفس الحق في السلطة، كما سمح لهم للعيش معه، ويعد ذلك ضد علم السلوك الحيواني في عالم الأسود. واشتهروا ببراعتهم وقوتهم في القتال جنبا إلى جنب، فعندما كان يهاجمهم أحد الحيوانات فكانوا يحاربوه معا. ووفقا للجمعية العالمية للحيوانات، فهذه الواقعة لم تحدث في تاريخ علم الأسود. وقد اختلف سلوك سكارفيس مع الأشبال الصغيرة عن غيره من الأسود، فقد كان قريبا منهم ويسمح لهم باللعب معه في أي وقت. ولفظ الأسد أنفاسه الأخيرة في 11 من يونيو عام 2021 عن عمر يناهز 14 عاما نظرا لأسباب طبيعية، فقد كان يعاني من المرض وفقدان الوزن في الفترة التي سبقت وفاته، ولكنه على الرغم من ذلك كان يحظى بنفس المكانة المرموقة بين أبناء جنسه حتى فارق الحياة. والغريب أن أنيابه ظلت موجودة معه للنهاية، حيث أن الأنياب تسقط في دورة حياة الأسود في آخر أيامهم وتتسبب في موتهم لأنهم لم يستطيعوا الصيد أو تناول الطعام. وتقديرا واحتراما لهذا الأسد الأسطورة، قررت إدارة المحمية دفنه وعمل نصب تذكاري له، على الرغم من أن الشائع أنهم كانوا يتركوا الحيوانات التي فقدت الحياة تتحول إلى شكل طبيعي أو تكون طعام للضباع المتجولة والنسور. وانصرفت أنظار الجميع حول العالم إلى الولاء والانتماء الذي كان يكنه الجميع للأسد الأسطوري الراحل. أسد هابه الجميع ولم يهب من أحد، عاش شامخا مع إخوته متحدا، خاض المعارك في الغابات يرتحل، وما ترافع الرأس مثل البرق والرعد. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.